هذه la coca وين؟ هذه هي la coca. الناس تجي تشري la coca في والله على شي جويل خمسة بلا commande. هكذا. لا بلا commande، غا ورقة وستيلو هكذا. كان 10000 مدورة ثاني 10000. هذه تاع راها كاينة واحدة ثانية. تشوف la commande. هذه تاع غير مع الشيء من خمسة وراها. هذه la commande تاع الناس. كانت كاينة واحد الورقة واحدة أخرى. حاجة مليحة. شحال 10000 خمسة. لا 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 لاباس. لا، ال carré شحال وال rond شحال؟ كيف كيف même prix. 100 دينار 10000. دينار. اللي قبل قلت لي مول العصر يكون. مول العصر يكون ريت عليها. ماشي. السلعة احكي لنا شوية على. انا عندي بزاف، وانا هنا عندي 11 سنة وانا هنا. الله يبارك. شغل معروف، كاش اللي ما يعرفنيش هنايا. عندك 11 سنة وانت في رمضان. والله رمضان خدمته 3 سنين، العام هذا الثالث. الله يبارك. كنت ما نخدموش الريح. السعر كيفاش ال prix؟ prix في الفطار prix، وفي رمضان prix. تما دوك انا في الفطار ما نخدمش هذه. لا لا، سنيوه كبيرة و انا فاهمك. لا السعر قصدي تاع السميد تاع الفرينة. الفرينة، الفرينة. يعني نفس السعر في رمضان قبل رمضان. كيف كيف. ما زادش. ما زادش. طوماطيش. طوماطيش هاي تعرف الطوماطيش الطرشي هذو طالعين هابطين. لا لا في رمضان، نحكي على رمضان لانه في رمضان هنا. دوك رمضان راهم ملاح، كانوا قبل رمضان كانوا طالعين شوية. في رمضان هبطوا شوية. في رمضان هبطوا شوية. تما الكل اللي يولي ما يكونسوميش بزاف في رمضان. حاجة قليله، دوك انا في الدار ما ناكلش الفلفل المقلي ولا لا. صح. يجيك ثقيل. والزيت. والطوماطيش؟ الطوماطيش تاكل شلاضه، تاكل في الجواز. لا لا السعر ال prix. هاي مليحة شوية. كانت في الفطار دير 5000، دابا طرا 2500 3000. ولا نوعيات، قصدي نوعية تاع. وكاينه نوعية. شحال يعني ممكن تبيع في اليوم هكا شي؟ ماشي 60 70 بوضة. اليوم اللي فتحت بكري شوية ونهار الثالث. يعني باش ثلاثة تبدا تفتح، يعني ما يمشي تخلي السوايع هذيك تاع العشية ونجي رايح. خلي السميد كيفاش علاش مرحلة، يعني مرحلة كيفاش تخدموا حتى تولي هكا جاهزة، يعني كيفاش حتى توصل هنا. عجينة شوية خميرة تخلطها شغل كيما العجينة تاع الكسرة. شوية شوية تجي جارية شوية عليها برك، وهذاك تفرشها في السنيوات، تنقي السنيوات تاعك فيها. نص واحد اي واحد من فيها بالنص. فيها نشوف بالنص. بزاف هذيك. عمي ما يجيش تعطيه. قال لك هذه 100 في 10 كيلو. هو دير هذيك واحد ديرهم من ديال بزوج. خليها ولا تخدم بها. واحدة واحدة واحدة. خلاص خليها. ها؟ خليها غدوة ان شاء الله نجيب له، ولا نجيبو شوية وغدوة ان شاء الله نرجعوا له. وزن شحال؟ قول له وزن لي شوية وعطيني لاخر. قول له وزن لي شوية وغدوة ان شاء الله نرجعها لك. قول له بزاف هذه. لا انا قطعت اليوم انا 3 ايام وخلاص. الله اكبر، تبارك الله. 10. خليها خليها. قولوا 10000 الكيلو وزن لي قيس كيلو وخلاص. هذا كيتعقص ما تخدم به اليوم. غادي نقول له هكذا ما والو هكذا. هذا كارت هكذا. شحال شنو carte؟ carte 10000 10000. 10000 كيلو. 10000 كيلو. شحال يدير؟ الصحافة. دير 10000 هكذا. يعطيك الصحة. الله يسلمك. الله يسلمك. صحة. الله يسلمك.